مساء الخير خياتي، مساء النور. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس، تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. واش راكم مع الشتا؟ واش راكم مع البرد؟ واش راكم دايرين فيها؟ عاودنا ولينا على سلسلة الجهاز الى كتب ربي ان شاء الله. كما عبالكم انا كنت مخطوبه وبديت نجهز، ومن بعد حبست، ما كتبش المكتوب على كل حال. على هذا مازال نكمل نجهز ان شاء الله. وحبيت نقول لكم حاجة برك، بزاف بنات بعثوني sur انستغرام، sur فايبر، ميسا ما تزيديش تحكي على قصة حياتك الشخصية، même لو كنتي مخطوبه ما تزيديش تحكي. نفتح قوس برك، اكيد ما راحش نحكي على خطيبي، voilà ما راحش نحكي عليه. Alors البنات، خلونا مع la vidéo، c'est parti. la vidéo تاع اليوم حتكون سلسلة من صبابط اللي حنديهم في جهازي، متنوعين يعني، وهادوما يعني كاين اللي بعتوهم لي من لهيه وكاين اللي شريتهم هنا sur Alger. Voilà c'est parti. قبل ما تبداو ما تنساوش j'aime وتابوني في القناة الا كنتو جدد، مرحبا بكم في قناتي وفي داركم bien sûr. ولا كنتو جدد تانيت ما تنساوش ديروا j'aime وخليكم معايا. الحاجة الاولى البنات هو هذا الصباط rose كما كنتو تشوفوا فيه في ال boîte rose. استناو نشعل لكم الاخر، voilà هكذا بالك يبان لكم. ها كيش جاي. Je préfère نحي هذا باش يبان لكم bien. Bon من القدام هاكا جاي pointu. على بالكم ال pointu راهو tendance هاد العام والعام اللي فات، عنده presque 3 ans هو tendance. هاد الموديل جاي في ال rose، rose bébé. Voilà في هاد ال broche من اللور، جاية هكذايا الا كنتو شفتوها، وهاكا جاي. Voilà هاي ليك ال broche هذيك، c'est pas اللي تبان لكم. Voilà تانيت الاخرى كيف كيف فيها بابيون هكذايا، هايليك. Voilà هدايا تاع l'Espagne البنات ما شريتوش هنايا، donc ما على باليش الا يتباع هذا الموديل. قولي لي نتوما في les commentaires ولا شفتوا هذا الموديل باش هكذا تفيدوا البنات. Mais والله صدقوني انا jamais شفت هذا الموديل هنايا، سامحوني. وهاوليك ال sac اللي ديسيديت نديرو معاه هو هدايا في ال rose، وعطوني رايكم ولا ندير pochette ولا ندير sac، عطوني رايكم. نطلع لكم الكاميرا باش يبان لكم bien. قلت لكم عطوني رايكم ولا يعني ندير لها plutôt ندير pochette لهاد الصباط ولا نخلي له هاد ال sac. ال sac هدايا شريتو هنايا في Alger 250 الف. Voilà بال argent، وهذه فيها ال argent هاد les pierres هادوما تما. شوفوا déjà couleur وحده، جاب لي ربي في la caméra ويبان لكم ال sac foncé، mais هو non كيف كيف الحق كيف كيف. Voilà قولوا لي نتوما كيفاش راهو يبان لكم. C'est bon هانديك. ومن اللور هاكا جاي. نزيد نحلو لكم الداخل باش نوريه لكم bien. هاوليك فيه السبته ديالو، هذا شريتو في وقت solde، في وقت ال promo. Voilà هنايا جاي هكذا، وفيه هاد ال poche من هنا ومن هكذا، وفيه هادوما برك. Voilà الشكل ديالو بزاف شباب، و la couleur هادي راهي tendance. واش رايكم؟ قولوا لي رايكم. دوكا حبيباتي ندوزو لل chaussure deuxième. هي sandale، ماشي bon ماشي صباط، sandale. جاية في ال doré كما كنتو تشوفوا فيها هاد les perles هادوما. Bon ماشي des paillettes شغل brillant هكذا، mais شوفوا ماشي هذاك لي طير. Voilà هادي شريتها من عند واحد la boutique جاية في بنيان، شريتها ب 280 الف، تانيت كانت solde. وهاي ليك عندي باقي 6 mois ملي شريتها. وهاد la pochette اللي كنت شريتها 160 الف من صحتو، هذا فيها السلسلة ديالها. وهادي هاي ليك، sais pas كيفاش يتبان لكم، mais بزاف شابه هاد la pochette. هاي ليك وجات معاها puisque شوفوا هذا تان فيه les paillettes هادوما اللي هنا، شوفوا كيفاش جا معاها. وهذه بابيون بزاف شابون. عطوني رايكم. دوكا حبيباتي صبابط حاجاكم اللي راح نكمل نوريهم لكم، ما فيهمش des pochettes، ما فيهمش سيكان. الزوج الاولين برك اللي فيهم واحد فيه sac وصنداله فيها pochette، sinon هادو مازال ما شريت لهمش، ونتمنى تمدوا لي الراي ديالكم واش نشري لهم. voilà هدايا كيما كنتو تشوفوا هنايا جاي في ال rose. sais pas كيفاش يبان بين كروفيت جاب لي ربي في الكاميرا. عباكم بلي انا الكاميرا كاش تبين لي نتوما كاش تشوفوا ماشي كيف كيف مع ال montage et tout، تما نتوما قولوا لي la couleur اللي بينها لكم. هدايا شيتو تاني عنده واحد la boutique في عين بنيان، شيتو 300,000 300,000 هاوليك. Pointu bon ما يشبهش، يشبه لهذا parce que pointu، mais لا كنتو remarquer هذا clair وهذا foncé بزاف. وانايا باش ما تسقسونيش شحال تلبسي نلبس 38. Voilà الا كنتو remarquer ماشي كيف كيف la couleur. Voilà وش حبيت نقول لكم، شوفوا ال talon ديالو ماهوش عالي بزاف، هذا لبستو واحد 5 fois، والحاجة اللي غاضتني هو تنجر لي هنايا، mais bon ما يبانش بزاف مع كي تلبسوه et tout. هاوليك قلت لكم لبستو واحد 4 fois ما نكذبش عليكم. وهاوليك منا هاوليك وشيتو 300,000 من la boutique تاع عين بنيان. ولاكم مهتمين بهاد la boutique تبيع بزاف des chaussures شابين، ندير لكم جولة فيها وهكذا تستفادوا. دوكاتيك نروحو للصباط ال quatrième جاي في ال argent glacé كما كنتو تشوفوا. هاوليك ال glacé هدايا شيتو 350,000 من بازار حمزة. Voilà normalement بازار حمزة، oui بازار حمزة. هاوليك في ال argent ال talon ديالو كما كنتو تشوفوا عالي تانيت هكذايا 350 350,000. Après نروحو لهاد la sandale في ال doré تانيت. هايليك هذه كنت لبستها deux fois، هذه c'était prévu شيتها سمع عرس وليد خالتي. Oui هايليك في ال doré هايليك. Bon الفراش هذا راح يطير، لبستها deux fois برك. عطوني رايكم ولا عجبتكم. هنايا الحاجة اللي دقت لي، شوفوا هنايا مانيش عارف واش تلقلي عليها في la valise، عطوني كاش عفسه نديرها باش يتنحى، كيما درت لها ما حبش يتنحى. Mais على كل حال حاجة كي تلبسوها ما تبانش. Voilà هاك. و pour le prix ديالها شيتها 300,000 من بن جراح. عندها غير قولوا عام اللي شيتها، parce que العام اللي فات في الصيف تما عندها عام. وهدايا تاع la marque نونا معروفة، شيتو في la boutique جاية في الشراقه. Voilà في ال noir كيما كنتو تشوفوا، كنت وريتو لكم déjà في مشتريات. شيتو 350,000 pointu en daim talon marteau، talon ديالو ماشي عالي. هذا لبستو واحد لبستو ما نكذبش عليكم، mais حبيت ندخلو في les chaussures تاع الجهاز parce que décidé ما زيدش نلبسو. Voilà بزاف شباب، و même في اللبسه ديالو تكون لابسه كلاسيك ولا لابسه جين ولا يجي بزاف شباب في اللبسه. راح نحاول نخليكم فوتو كيفاش جاني مع سروال جين ان شاء الله. Voilà هاي ليك ومنا هاي ليك le prix قلت لكم 350 350,000 من واحد la boutique جاية في شراقه. هذه هي la sandale الاخرى ولا même يعني هذا هو ال chaussure الاخر. Voilà في هاد la vidéo. هذه صندال، انا عندي وحده، اختي عندها وحده، شريتها 250 الف من la boutique تاني في شراقه عند بوبايا 250، d'accord. وكاين وين لقيتهم 300 mille وكاين وين لقيتهم 200 mille. تسمى غنقولوا كل واحد كيفاش هو يبيع. بزاف شابه في اللبسه. هذه شريتها في قطع الشرط، اختي شرات وحده وانا شريت وحده. انا c'était prévu نلبسها في قطع الشرط تاعي، من بعد ما قدرتش نلبسها، جاتني بزاف عليا ومع اللي كنت تعبانة من les fiançailles ديال اختي، تما ما لبستهاش، voilà. ومن بعد لبستها خطره في السابع تاع les colonies، voilà، تما خطره برك، voilà. noir cuir، bon ماشي vrai cuir normal، mais شابه في اللبسه. هاي ليك ال talon ديالها عالي شويه، ما قدرت له صراحه. شوفوا مع اللي انا طويلة، شغل كي نلبس talon كان لازم نبان طويلة بزاف، تما ما نحبش، voilà. 250 هذا ما كان. المهم خياتي، كانت هذه هي la fin تاع la vidéo. المهم خياتي، هنا راح نفتح دلالة هنا بصبابط في دارنا. المهم خياتي، كانت هذه هي la fin تاع la vidéo. نتمنى صبابط و les sandales يكونوا عجبوكم، استفدتوا منهم، استفدتوا من les prix bien sûr. ودائما نقول لكم les prix يختلفوا على الولايات. انا نسكن في الجزائر العاصمة، بالك هدايا هديه plutôt شريتها بسومه، وانتم عندكم بسومه تقدر تكون قل، تقدر تكون فايته، فهمتوني. مرحبا بكم صفا، تخلوا انتقادات ميسا هادي شينا هكذا، كل وحده تختلف وكل محل يختلف. علاش هادي قلت لكم ساومت في عده محلات، كل prix وكيفاش لقيتو يعني. الا كنتو جديد القناة مرحبا بكم، ما تنساونيش ب abonner وما تنساونيش ب j'aime، نستناكم ديروا j'aime و commentaire حلو كيما نتوما. نحبكم قد الدنيا، تهلاو بزاف روحتكم بزاف صحيحتكم، والسلام الله عليكم. قبل ما تكملوا la vidéo، لاكم حابين ندير لكم les chaussures plats مع les sandales plats اللي مخبيتهم والسكان، اكتبوا لي في commentaire وانا عليا غير ندير لكم من عينيا. نحبكم بزاف، bye bye.